واحد السلام عليكم، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ كي درتو؟ كلشي بخير، كلشي مزيان، كلشي هو هذاك. نتمنى هاد la vidéo لقاكم بخير وعلى خير وما نقصكم حتى شي خير يا ربي. وانتم كتشاهدوا الفيديو ديال اليوم، فيديو جديد، روتين جديد الكبيدات. نتمنى ينال الاعجاب ديالكم. نتمنى لكم الصحة والسلامة والرزق وباش ما كتمناو يا ربي في هاد العواشر هذا. ومن هنا كنبغي نقول الله يرحم امي السعديه، الله يرحمها مسكينه ويوسع عليها ضيقه القبور. وكنقول لساره ها البوجور ديالك، ها البوجور ديالك. زعما كاين هذيك السيدة صراحة الناس اللي كيقولوا كتمثل كدير كتفعل، والله القسم ما تقدي تقابلي مراة مسنة وراكم عارفين بنادم ملي كيبدا يكبر راه ايه كيولي بحال الدري الصغير، اي حاجة يتقلق عليها. الا ما صوبتيش ليه غير واحد الحاجة، ما عطيتيش الخاطر، ما عطيتيش، كيتقلق. هذيك السيدة انا مشيت عندها وشفتها حرقتها، حسيت بها. كاع اللي كيكون مجرب حر الموت كيحس بالانسان. انا مجربه حر الموت وحسيت بهذيك السيدة انها محروقة على ميمتها، محروقة عليها بالمزيان. الله يصبرها والله يعطيها الصبر والله يجعل مثواها الجنة يا ربي. الله يرحم امواتنا واموات المسلمين اجمعين، والله يشافي مرضانا ومرضى المسلمين اجمعين. الكبيدات كما شفتوا هذا الروتين هذا بديتو معكم مع الصباح. غادي هكا خدمت الماكينة على الحوايج، غادي نمسح هاد البوطه اللي ولات عندي حالتها، ولكن مع هاد ال produit خطير ما كنضربش ليها الحسبة، والله ما كنضرب ليها الحسبة. كندوز هكا هكا على داك الجليج. غسلت المويعنات اللي عندي. غادي نوجد معكم ال goûter. غادي نتمنى هذا الفيديو تستافدوا منه، نتمنى نكونوا حمسنا بعضياتنا. واول حاجة كنبغي نشكر الخوت والخواتات اللي كيساندوني في هذه القناة. كاينين شي خواتات كيساندوني بالفعل وما كيبغوش يبانوا، ما كيخليو لا les commentaires ات لا حتى شي حاجة. كيتفرجوا كيخليو ليا البصمة ديالهم، ولكن ما كيخليوش ليا les commentaires وانا عارفاهم. كنبغي نشكرهم من هنايا. كنشكر الاعضاء اللي مشاركين عندي في القناة. بكم باش انا زيد القدام، ومازال قناتنا ان شاء الله تكبر وتولي المليونيه بفضلكم وبفضل تشجيعاتكم وبفضل الله سبحانه وتعالى. والله يكمل على كل وحده، اي وحده كتبغي تخدم على راسها نوضي اختي وخدمي على راسك، والله يسهل على كل وحده ويسهل على كل واحد، والله يرزقنا من حيث لا نحتسب. صافي الكبيدات كما شفتوا كانت عندي هاد الشبكة حتى هي مكركرين اللي هي في هذوك المواعن. عارفين المواعن ملي كيتعرموا عليك، واخا انا راه ما عنديش شي مواعن اللي هما كثار، غير هكا عندي مواعن على قد الحال وصافي. المواعن زعما كاين ما عنديش شي مواعن اللي كثارين ديال الضياف وديال الله يرزقنا نشريو حتى حنا مواعن كثار ويوليو يجيو عندنا الضياف. وبالعكس انا والله حتى كنبغي الناس وكنبغي الضياف وكنبغي الدار تكون عليا عامرة، وكنبغي راه ربي اللي شاهد عليا. ولكن الله يعطينا من نعطيه، والله يرزقنا حتى حنايا باش نوليو حتى حنا يجيو عندنا الناس. وزيدون اللي بغاك وبغى يجي عندك يقبل عليك في اي حاجة، ولو يشرب معاك في كاس ديال حياتي ديال شحال هادي، يجلس معاك غير في الدرس. هذا هما الانسان انا اللي تنعرفو كيبغيني، ماشي بالضرورة حتى يكون عندك الفراش، يكونوا عندك المواعن، حتى يكونوا عندك اللي بغاك راه يبغيك على طبيعتك، على كيما نتيايا. ايوا صافي الكبيدات ملي غسلت هذوك المواعنات لقيت البوطه ديالتي رطابت، دوزت عليها هكا بهاد الشيكس. هاد الشيكس البنات زوين ورخيص، هادي راه 3 غير ب5 دراهم. وما تيصدي ما حتى شي حاجة، يعني وحده تبقاي تستعمليها على شحال وهي كتستعملها ما كيصديش، ماشي بحال داك ديال درهم. كدوزي به مرة واحدة صافي كتلوحي. هادو 3 ب5 دراهم. كاين عند داك هذا اللي تيبيع داكشي ديال 100. كتبقاي تخدمي به، واحد كتغسليه وصافي وتبقاي تعاودي تخدمي به. ايوا كي درتو مع هاد الجو، هذا عرفتي راه انايا قتلني، ما كتعرفي راسك اشنو تلبسي وكتعرقي وكتحيدي دوك الحوايج وتعاودي ثاني تلبسي حاجة اخرى، عرفتي راه صافي الحساسية هلكتني. ايوا صافي الكبيدات، سكتت الماكينة، طلعت الحويجات ديالي غادي ننشرهم ونخليكم مع بقية الفيديو. ايوا تعالي اختي هنايا نشارك معاك اختي هاد البطبوط اللي ما نقولش لك كيفاش جا، واحد البطبوط يا اختي اللي خطير. المهم العجينة ديالته راكم عارفين، الفينو والفورص، الدقيق الابيض، ما كتغلبي الدقيق الابيض على الفينو وصافي وتعجني بميه دافيه والخميره، وما فيش راه ما فيش حتى السكر، ما فيش الخميره ومليحه صافي، وكتعجن عادي، تخلي العجينة شوية مرخوفه صافي وكتقطعيه، راكم عارفين. هو الطريقة هي اللي في الخبيز، الخبيز خاصك تعرفي كيفاش تخبزيه باش يتنفخ لك هكا البطبوط ويجي خاوي من الوسط. شوفوا كيفاش محمر، شوفوا كيفاش كيتنفخ، واحد البطبوط اللي ما نقولش لكم عليه. وعمرت كويس ديال اتاي بالنعناع، من طبيعة الحال راكم عارفين نعز عليا داك النعناع اللي هكا اللي تيكون ملقامو فيه ديك التخليطه. عمرت واحد البريريد ودهنت هاد البطبوط بالعسل والزبده، ما نقولش لكم كيفاش جا، ما نقولش لكم هاد التبصيل راه درناه عامر والله القسم كله تكال. ما نقولش لكم على هاد البطبوط يا اختي، ما يمكنش ديري هكا، ديري به هكا ال goûter مع العشية، وهكا تخليه عندك، الا بغيتي ديري حتى بالزيت تخليه عندك هكا في الثلاجة وتبقاي تجبدي تسخني، احسن ما تبقاي هكا تخرجي تشري، ما بزاف كتخسري الفلوس، وملي كتجي تشوفي ما كتلقاي حتى شي حاجة اللي زوينة، ماشي بحال شي حاجة هكا اللي كتكوني مصاوباها هكا بايدك. ايوا نتمنى هذا الروتين يكون عجبكم، ونتمنى ما تبخلوش عليا باللايكات ديالكم وال partage القناة و les commentaires الزوينين ديالكم اللي كيزيدوا يفرحوني ويزيدوا يشجعوني. واش غنقول لكم الكبيدات، راكم في القلب، ونتوما بلا بيكم راه ما كايناش انا. والله يسهل عليكم والله يتبعكم الخير، كاع اللي كيعطي من وقته باش يشاهد ليا فيديو ديالي، الله يعمر ربي يسهل عليه والله يتبعكم الخير، والله يرزقكم ويرزقنا رزق اللي ما شافته عين كما كيقولوا، ما عجنوا ايدين في هاد العواشر يا ربي. الله يرزق كل واحد داكشي اللي كيتمنى يا رب. ايوا صافي الكبيدات، هنا غادي ندهن يا اختي هاد البطبوط، بطبوط او المخامر او كل واحد او شنو هو كيقول ليه. ما نقولش لكم يا اختي ملي كيدهن كيفاش كيولي بحال كتاكلي في، كيولي رطاب و ما عرفتش كاع كيفاش غادي نوصف لكم. ايوا يا اختي انايا نقول لكم الصحة والراحة، بيزو لكم يا الكبيدات، يا نموت عليكم ونحمق عليكم. ما تنساوش ليا ال partage، اللايكات، les commentaires الزوينين.